السلام عليكم أصدقائي الأوفياء، أهلا بكم في سلسلة دروس البكالوريا علوم الحياة والأرض الموجهة لتلاميذ ECVT و PCBOF. غادي نبداو بلونيتي 1 chapitre 1 la consommation de la matière organique et flux d'énergie. هاد لابارتي غادي نعتبروها واحد لانتروداكسيون ديال هاد الشابيتر 1. غادي نبداو على بركة الله. La consommation de la matière organique et flux d'énergie. أول حاجة غادي نبداو بها هي نعرفو شنو هي la matière organique. La matière organique, c'est une molécule qui compose de l'atome de carbone et de l'hydrogène. En biologie, c'est les lipides et les protéines et les glucides. La matière organique c'est une molécule qui compose de carbone et de l'hydrogène. En biologie, c'est les lipides et les protéines et les glucides. واللي كيهمنا في هذا الدرس الأول هما لي جلوسيد وبالضبط الجليكوز. C6H12 و 6. علاش اختارينا لي جلوسيد؟ علاش كنخدمو على لي جلوسيد؟ حيت هما لي سبستانس ريش اورغانيك ريش ان انرجي. et digérer rapidement. الشق الثاني هو الانرجي. الانرجي عندنا 3 تيب ديال الانرجي، عندنا لا تي بي اي لا دي بي اي لا ام بي. الانرجي عندنا 3 ديال الانواع انرجي. معنا AMP اللي كتعني أدينوزين، مونوفوسفات. مونو كتعني واحد، يعني واحد الموليكول ديال الأدينوزين لصق فيها غير واحد الفوسفات. وعندنا لا دي بي اللي هو أدينوزين دي فوسفات. وعاد فيه واحد الموليكول ديال الأدينوزين لاصقين فيه جوج ديال دي فوسفات. وعندنا اللي كتهمنا في هاد الدرس هي لا دي بي هي أدينوزين تريفوسفات. فيها واحد الموليكول ديال الأدينوزين اللي هي موليكول شيميك ولاصقين فيها 3 ديال لي فوسفات. وهاد لي ليزون اللي ما بين الفوسفات والأدينوزين هما اللي غيشون انرجي. دابا يمكن لينا نصيغ واحد السؤال عام على هاد الشابيتر اللي غادي نجاوب عليه في هاد الشابيتر، هو كومون لا سيلول ترانسفورمي لي غليكوز لانرجي. كيفاش هاد لا سيلول كتحول لينا هاد لي غليكوز لانرجي اللي هي لا تي بي.
كيفاه ملي تيدخل لينا الجليكوز الخلية لا السيلول، كيفاش هاد لا السيلول كتحول لينا لا تي بي اللي هي الانرجي. دابا غادي نشوفو الخلية، المكونات ديال الخلية. ندير واحد الرسم تخطيطي ديال الخلية. عندنا لا سيلول فيها لو نوايو ميتوكوندري، وهو الميتوكوندري هو واحد الأورغانيت اللي كيهمنا في هذا الدرس، هو مهم. وعندنا ممبران سيتوبلازميك الغشاء السيتوبلازمي، وعندنا السيتوزول. السيتوزول هو السائل اللي كاين داخل الخلية سون لي زورغانيت وكيتسمى ريالو بلازم، هو السيتوبلازم سون أورغانيت. وعندنا الفاكيول. عليكم واحد الصورة قدامكم كتبين لا ديفيرونس انتر لا ستركتور ديال السيلول فيجيتال و انيمال. لا سيلول فيجيتال عندها واحد الباروا سيلولوزيك، و الانيمال عندها ممبران سيتوبلازميك. وفي لا سيلول فيجيتال عندها الكلوروبلاست، الانيمال ما عندهاش. المهم اللي ضروري تعرفوه في هذا الدرس هما لي ميتوكوندري و اليالوبلازم. دابا اون فوا لو غليكوز كيجينا للخلية عندو جوج طرق باش يعطينا الانرجي. تيكون عندنا دو ميليو، عندنا ميليو اللي هو ايروبيك يعني كونتين لوكسيجين، و ميليو انايروبيك اللي هو الميليو سون لوكسيجين. غادي نشوفو لا ديفيرونس انتر لي سيلول في هاد لي دو ميليو. واحد الميليو اللي هو اللي كونتيان لوكسيجين كي ايروبيك، واحد الميليو اللي ما فيهش لوكسيجين اللي هو ميليو انايروبيك. ونشوفو لا ديفيرونس بيناتهم.
عندنا في هذا الميليو ايروبي كي كونتيان الاكسجين تيكون عندنا لي ميتوكوندري دو تاي اي فوليوم غروند، وفي لي ميليو انايروبي سون الاكسجين عندنا لي ميتوكوندري. هادو هما لي ميتوكوندري، سي لي ميتوكوندري عندنا لي ميتوكوندري قلال ولا طاي ديالهم صغيرة. هيا غطلع لكم واحد الصورة كتبين لا ديفيرونس ما بين هاد لي سيلول في لي دو ميليو. لا سيلول A في لا ميليو ايروبي كونتيان لي ميتوكوندري نومبروز دي تاي غروند، في لي ميليو انايروبيك عندنا لي ميتوكوندري قلال اي تاي بوتي صغيرة، عندهم لا طاي صغيرة. دونك وصلنا للنهاية ديال هاد لابارا ديال هاد الفيديو. إلا عجبكم هاد الفيديو ما تنساوش دعمونا بلايك، سبسكرايب باش يوصلكم الجديد، وما تنساوش تبارطاجيو مع صحابكم باش العمل فائدة.